بسم الله الرحمن الرحيم. يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا حليم يا كريم يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا حكيم يا قديم يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا حنان يا منان يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا ظاهر يا باطن يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مجيب يا رقيب يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا كبير يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وكيل يا كفيل يا وهاب يا مسبب الأسباب، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت، والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون، كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله، حميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز
العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهر بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب يا حليم يا كريم يا وهاب يا مسبب الأسباب يا حكيم يا قديم يا وهاب يا مسبب الأسباب يا حنان يا منان يا وهاب يا مسبب الأسباب يا ظاهر يا باطن يا وهاب يا مسبب الأسباب يا عالم يا حاكم يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مجيب يا رقيب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا مسبب الأسباب يا
يا كبير يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وكيل يا كفيل يا وهاب يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهر بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا
وأعمها فضلا وخيرها عاقبة.